يلا ابويا يلا، مدوا ايديكم مدوا ايديكم. ولكم الضاء ولحد، ولكم شنو ما بقلبكم رحم عاد القيمة. جاش مالهم هدف من السوق ما يدزوا لك اكل. اترك المزيون بويا واسكت، اكل ترى ما يفيدك غير بطنك. بويا هذه هم قالها جدي فرهود؟ اها ولك علي فرهود رحمة الله على روحه ما مخلي شيء ما يعرفه، فالفسوق كل شيء يعرفه. ها مزعل صاير حنين. ولك قلبي ما ينطيني. بسيطة، ابو شاكر يجي، وين يروح ابو شاكر؟ الا اشتكي عليكم عده. شبوا لك شبوا اسكت، ولك من عادات وتقاليد الطعام صم الحلوق وعدم التكلم. ابويا هاي مثلك من جدي فرهود؟ شلون؟ ولك وهنا له فرهود مثلة أخرى يقول فيها كل مساع لا يخلونك ولدك أنت والقاع. أوقف. وانتم هي منكم. وانت همك ايه؟ اديني شوية؟ اديني بلاكي او مية؟ لا ما فيش مية؟ تاكلها. يا خايب يما شجاك دخل خيك ياكل. شو ما ياكل انا البيتي؟ هو شاكل لا تاكل حتى بعجوزك. هذا الشاي يا اللي يوديه. حلو حلو يوديه. اي ما انا خادمكم. يلا ولكم الشاي راح يبرد. ما انا ودي وامر لله من عبنانا غريب ويتيم ووحيد وودي الشايات. دقوم دقوم.